بسم الله الرحمن الرحيم. إلى رجال القوات المسلحة العربية الليبية من الضباط وضباط الصف وجنود الشجعان والقوة المساندة الأبطال، أن ما قدمتموه من عمل جبار وما أبديتموه من شجاعة وبسالة طيلة المعارك السابقة سجلوا لكم تاريخ ليبيا بأحرف كتبت بدماء شهدائنا الأبرار وجرحان الفرسان وعرق كل ضابط وجندي وليبي غيور حمل السلاح دفاعا عن الأرض وعن الكرامة وعن السيادة ووحدة التراب الليبي. أصبحتم جزءا من تاريخ ليبيا المشرف وامتداد لتضحيات وبطولات أجدادنا وأباؤنا. أن صمودكم وصلابتكم هي السلاح الذي يعبر عن إخلاصكم وإرادتكم الوطنية. دمتم فخرا للوطن ولكل الليبيين شرفاء صامدون جاهزون وبإذن الله منتصرون، وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. صدق الله العظيم.